هاي، ازيكم؟ لو اول مره تشوفوني، انا ساره بعمل فيديوز ازاي نطور من نفسنا وازاي نكون احسن نسخه مننا. فيديو النهارده هو يمكن ما بيتكلمش على حاجه معينه، هو بيتكلم على كذا حاجه، بس اول حاجه عايزه ابتدي بيها وهي يا جماعه احنا بنبص في حياه الناس اللي حوالينا كتير، ومش بنركز في حياتنا كتير قوي، ومش بنعمل حاجه تقريبا لنفسنا اكتر من ان احنا بنبص في حياه الناس اللي حوالينا. ويمكن كتير قوي مننا تايه، وكتير مننا هو مش قصده ان هو مثلا يحسد حياة شخص، ولا مش قصده ان هو يبص لحياة شخص، بس هو الحياة بتجبره يعمل كده لانه حاسس الناس كلها بتنجح. وبالذات ان احنا دلوقتي السوشيال ميديا بقى اكتر يعني عارفين اللي هو انت بتفتحش دلوقتي في اي وقت انت بتتفرج فيه غير بتحس الناس كلها بتنجح الا انت. ليه ما تفهمش؟ طب هي الناس كلها دي حياة سهلة عندها الا انا؟ تقريبا هو لا، مش ومش كده خالص، بس الفكره ان احنا بقينا بنشوف اسرع، وبقينا في وقت دلوقتي اسرع بكتير قوي من زمان. فلو النجاح زمان كان اللي هو الولد او البنت تدخل ثانويه عامه تجيب 97 98 99%، تدخل كليات القمه، خلاص كده انت عديت. والنجاح كان صعب قوي زمان. دلوقتي النجاح بقى اسهل عشان بقى فيه طرق كتير قوي نتعلم منها. فيمكن اوقات كتير انت اللي ما بتمشيش وما بتسعيش لانك عايز تنجح، وانت اوقات كتير قوي بتحس ان انت تايه ومش عارف تختار انهي طريق من كتر التشتتات الكتير قوي اللي حواليك، وانت مش عارف انت عايز ايه، ولا عارف انت عايز تدخل في ايه. ولا حاسس ان انت لو انت ما عملتش دلوقتي قيمه لنفسك، او ما عملتش دلوقتي حاجه لنفسك تعيش منها ترتاح بعدها. لو انت ولد هتتجوز بعد كده وتعيش الاسره اللي انت فيها احسن عيش. انا عايزه اعمل كده بس ما بعملش. لا، هي مش فكره ان انا هنام فهيجي لي فلوس من فوق كده هتنزل عليا، لا. وفكره ان انت لو ما عملتش لنفسك حاجه، معلش معلش معلش، انت هتفضل ولا حاجه. هي دي الحياه المؤلمه، لو هتفضل تشتغل عند ناس وانت مش بتعمل حاجه لنفسك، او تفضل ما بتحوش عشان تنجح اكبر، تجيب عربيه اكبر باللي معاك، تشتغل بيها اكتر، تعمل بيزنس اكبر، توسع من حياتك اكتر، توسع من اي حاجه تقدر تعملها، توسع منك وترفعك لفوق. فسوري، انت يعني مش بتنتهي بس بتقل من الاماكن اللي المفروض تبقى فيها، او بتقل اللي هو عارفين الشخص اللي كل ما بيعلي في نفسه الناس بتحتاجه هو كده. لو انت بس بتعمل حاجه واحده بس وعايز تطلع لك فلوس تقعد عايش مرتاح وتبقى زي الناس اللي بتشوفهم، وعايز حياتك تبقى تحفه قوي، بس حسب بقى الشغلانه دي ايه. يعني هو في شغل كده جدا، لكن في شغل تاني لا. فما لو انت هتعتمد في اول حياتك على شغلانه واحده وهي مش احسن حاجه او ما بتجيبش احسن حاجه ليك، فطبيعي تحس الناس كلها بتنجح اسرع منك واحسن منك وكلهم تحفه وحياتهم جميله، وانت اللي حياتك وحشه، او انت اللي حياتك وحشه، او انت اللي الدنيا مش سالكه معاك. اوقات يا جماعه بيبقى المشكله فينا احنا اللي مش عايزين نفوق، واحنا اللي مش عايزين ندرك الكلام دوت، احنا مش عايزين نذاكر عشان ننجح، احنا اللي مش عايزين نشتغل الصبح عشان مكسلين، احنا اللي مش عايزين نتعب اكتر، احنا اللي عايزين لما نرجع من الشغل ما نروح الشغل تاني عشان نعمل فلوس اكتر، لا احنا عايزين نرجع ننام. وانا معاك في كده، بس لما اوصل للحته دي بقى، او اللي انا هوصل، انا هرجع من الشغل، انا هخرج، انا هنام، انا هقعد مع اسرتي، لما اكون عملت حياه وبنيتها وفهمت انا رايح فين وهنجح ولا. يا جماعه الوقت اللي احنا فيه لو ما عملتش لنفسك حاجه فبجد انت مش هتبقى موجود وهتضيع. واي حد دلوقتي بقى بالوقت ده بالذات، وفي الحياه اللي احنا فيها، وفي اسرع ما يكون كل حاجه بتعدي بسرعه بسرعه، مش لاحق تتعلم حاجه ولا تفهم حاجه، ومشتت جدا. في عز كل دوت، لو انت معلش مش حاسس ان الفلوس دلوقتي مهمه، لا انت عبيط. سوري، لا، لا انت عبيط بجد. انت لو دلوقتي تعبان ومش في جيبك فلوس تروح مستشفى تعمل الحاجات اللازمه ليك، معلش انت ممكن تموت. بجد بقى اسهل يعني عارفين اللي هو خلاص انت في مليون واحد غيرك فاهمين. فهي دلوقتي بقى الحياه اسرع بكتير من تتخيل. لو انت حاسس ان انت لما تنام وان شاء الله بكره لما هكبر ان شاء الله الفلوس هتجيلي لوحدها، او انا هنجح لوحدها، لا. النجاح دلوقتي بقى سهل وصعب في نفس الوقت. سهل عشان انت دلوقتي تقدر تتعلم اي حاجه وتجيب منها فلوس، تتعلم من حياتك وتبطل تشتت، تبطل تتفرج على حياه الناس اللي حواليك، وتبطل اللي هو حاسس ان انت تايه قوي. دي سهله قوي. النجاح صعب ليه؟ لان الناس دلوقتي كلها بقت بتنافس على النجاح. ايا كان النجاح ده هيبقى في شغل ايه، في دراسه ايه، في جامعه ايه، في بيت، في حاجات انا هملكها، في ايا كان بقى النجاح ده رايح فين. بس هو بقى صعب لان كلنا بقى بنسعى للحاجه ديت، او في اغلب ما يكن ان احنا كتير قوي دلوقتي فاهمين، فاحنا فاهمين فبنجري على النجاح دوت. فابسط الحاجات اتعلم، بأبسط الحاجات نبطل نقارن نفسنا بحياة الناس، نبطل نبص لحياة الناس، ملناش دعوة يا جماعة الناس رايحة فين. أهم حاجة أنا بعمل إيه
لحياتي فيما بعد. اهم حاجه ان انا دلوقتي معايا فلوس تقدر تعيشني لشهر او شهرين قدام. يعني طول ما انت مش معاك كويس فلوس، انت صدقني بالك ما بيرتاحش ودماغك ما بتفصلش من الضغط. انت ممكن تكون مش عارف ايه الضغط اللي عليك، بس انت حاسس ان في ضغط عليك. ايه الضغط دوت؟ ما تفهمش. في مجتمع اللي انت فيه هو اللي مسبب لك الضغط. لو انت بنت، بسرعه بسرعه يلا تتجوزي بسرعه. انت ازاي تخرجي من الجامعه وانت لسه ما اتجوزتيش ولا خطبتي؟ لا بسرعه لازم تتجوزي وتخطبي. يا جماعه مش عايزه. لا لا، ازاي؟ لو انت ولد، انت عندك 28 سنه لسه ما جبتش شقتك. لا ازاي؟ عندك 27 سنه ولسه مش عارفه ما اشتغلتش. فدايما في ضغط على دماغنا، دايما مش عارفين احنا عايزين ايه، ودايما ما بنفهمش احنا رايحين لفين. اوقات كتير قوي مننا بيختار الحاجات اللي الناس اللي حوالينا بيقول لك عليها عشان تمشي الدنيا، عشان تبقى محبوب في وسط القعده اللي انت فيها او في المكان اللي انت فيه، او عشان اهلك ما يزعلوش منك. فمعلش، لو انت حاسس انك تايه، حاسس انك مش عارف انت عايز تعمل ايه وواصل لفين، وبص لحياه الناس كتير قوي وانت مش عارف، وحاسس الناس دي كلها الدنيا سهله عندها وانت اللي صعبه. يمكن حياتهم سهله وانت حياتك صعبه، بس هل هتفضل صعبه كده؟ دي حياه تختارها انت. يعني لو انت عايز تفضل حياتك صعبه انت والناس كلها حياتها سهله، فاتس اوكي خلاص ماشي. هم حياتهم سهله، هم نجحوا، او هم دلوقتي حياتهم عجباك. فاما بقى تنجح وتعرف هم عملوا كده ازاي، وتدور على حاجات وتتعلم حاجات وتحدد انت عايز ايه. وبرده بورقه وقلم. ما انا اوريدي الورقه والقلم، نجيب ورقه وقلم ونكتب فيها احنا عايزين ايه ومحتاجين ايه ومش عايزين ايه، وحاسين ان احنا مضغوطين من ايه، وحاسين ان احنا كويسين في ايه. وراي الناس هنا ما بيفرقش، لا راي الناس هنا يفرق شويه، لان اوقات الناس بيبقى معاها حق برضو. انا دايما بقول ان راي الناس مش مهم، لكن اوقات بيبقى مهم. بمعنى ان مش كل حد بيقول لي كومنت لازم افكر فيه او اصدقه او الناس دي معاها حق فعلا في الكلام ده. بس في اوقات الناس بتقول كلام ممكن يكون قصدهم بس ينصحوك، بس الطريقه مش حلوه، فلازم انت بقى تعدي الكلام ده على دماغك وتفكر فيه تاني. تمام؟ دي بوينت. فلازم تعمل كده، لازم تجيب ورقه ولازم تقعد تخطط ولازم تشوف انت عايز توصل لفين ما توصلش لفين. حاسس انك تايه، طب انا تايه ليه؟ طب هجيب ورقه وقلم. طب انا دلوقتي متخرج، طب انا دلوقتي عايزه اشتغل ولا عايزه اعمل كده ولا عايزه اعمل كده ولا عايزه اعمل 5 حاجات في وقت واحد وانت مش عارف تبدا بايه. فلا، انا ممكن استعين بحد بقى هو اللي يخليني اعمل كده، فاهمين؟ او ابدا بكده، او الناس تشوفني دلوقتي ممكن اعمل اختبارات. في حاجه دلوقتي اسهل بكتير قوي تخليك عارف انت عايز تختار ايه وتمشي فيه، او انت شخصيتك مايله لايه ومش هتزهق من ايه، والكلام ده حاجات كتير قوي موجوده. فيا جماعه نسرش ونبحث. وحاله التوهان اللي انت فيها دي كلنا بنمر بيها بلا استثناء في اي وقت، يعني مش شرط معين في وقت معين، لا احنا بنمر بيها كلنا في اوقات مختلفه. اوقات كتير بتحس ان انت خلاص انت مش عارف انت عايز ايه. فلما تحس كده بقى، ورقه وقلم، نبتدي حياتنا من اول وجديد، يعني اكننا ما كناش. ففيديو النهارده هو مش طويل، بس انا عايزه افهمه لاي حد بيسمعه. جماعه كلنا بنحس بالتوهان، وكلنا تايهين، وكلنا حاسين كل حاجه بسرعه، كلنا حاسين ان الناس كلها اللي على السوشيال ميديا بتحسسك ان الدنيا دي سهله جدا. لا يا جماعه، هي سهله جدا؟ لا دي صعبه قوي، دي صعبه قوي. بس هي بس انت بتشوف بس الجزء الحلو عنده. فانت كمان شوف ايه الجزء الحلو اللي عايز تبينه، او عايز حتى الناس اللي حواليك تشوفه، واشتغل على كده. ورقه وقلم، اكتب فيها كل حاجه ممكن تكون مضايقاك، اعمل لك تشتت، اعمل لك عارفين توهان. وصدقني صدقني تلاقي الدنيا بتظبط معاك. بس مالكش دعوه بحد، ما تبصش في حياه حد بجد. اشوفكم في فيديو جديد، متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه، وتقولوا خلاص امتحانات على خير عشان اعمل لكم فيديوهات اكتر، عشان دلوقتي عندي امتحانات ومش يعني مفيش وقت خالص. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه. باي باي.